جبناها من القرحه، من حب المريول. ماك تعرف اليوم تلعب finale championnat contre l'Espérance، مش بالساهل باش تتعدى، مش ساهل تتعدى، مش ساهل. الحمد لله يا ربي قعدنا concentrés للاخر. اليوم جمهورنا فرحناه، مصلي على النبي. اليوم كما نقولوا قتلناها الكره، الحمد لله يا ربي، بطوله النادي الافريقي وان شاء الله شيخي. قعدنا concentrés للاخر والحمد لله ربي توجنا، الحمد لله. صحيح c'est un derby، هذا ما فيهش 5 points ولا 10 points، تحب ولا تكره. نعم معروف ديربي، تلقاك خاسر وترجع عادي معناها. الحمد لله يا ربي، الانتصار هذا نهدي للجمهور، هذا كل اللي شعول اللي ما زلت مهم، ان شاء الله ديما معايا وان شاء الله ديما مفرحيني. كلمة لامي بابا، نهدي لل championnat لامي بابا.